رسميا المنتخب المغربي يتوج بكأس العرب عن جدارة واستحقاق. مباراة برجولة وقتال حتى آخر ثانية بلا استسلام. هذا الفوز هذا فرح شعب كامل وخلانا نعيشوا لحظة تاريخية. المنتخب بين باللي الروح المغربية ما كتموتش. تحية كبيرة لحريمات على القتالية والعقلية ديال القائد. حريمات اللي كان هو نقطة القوة في الوسط ديال المنتخب المغربي. وما ننساوش حمد الله اللي اكد مرة اخرى باللي هو رجل المباريات الصعبة. جميع اللعابه اليوم دافعوا على القميص الوطني بحال كيدافعوا على روحهم. اليوم المغاربة كاملين فرحانين ومرفوع راسهم وديما مغرب. وما نساوش السي طارق السكيتيوي، الرجل المتواضع اللي ديما كيسبق كلمة الشكر لله عز وجل، وكيأكد على انه من تواضع لله رفعه. وبالفعل حيت انت زوين وانسان خلوق، ربي ما خيبكش السي طارق. وفي الاخير hard luck الاخوان الاردنيين اللي لعبوا الند للند ضد المغرب.